سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرات مع الصحه؟ كنتمنى عواشركم مبروكه. المهم البنات، اليوم غندير معكم، غنشارك معكم الميرنا. هانتوما كيف ما كتشوفوا، انا دابا كنقي فيها. هانتوما خليكم معايا حيت غادا نرقدها بالطريقة ديالتي انا. خليكم معايا البنات. كنحيد لها، ضروري كنحيد لها هاد الشوك اللي فيها، ما كنخليهش. هانتوما البنات، هانتوما كيف ما غسلتها، انت غسلتها مزيان، ودابا غندير فيها الهريسه البنات، وغادا نخليها مرقده بالهريسه والملحه. تنبغي نقليها وغندوز معكم الخطوة الثانيه. هذه الهريسه البنات كتجيبيها بنينه، ما نعاودش ليكم. اللي بغات دير الهريسه الحمراء دير الهريسه الحمراء، انا متوفرة عندي عا هادي، هاد الخضرة هكا. هانتوما البنات كديروها مزيان فيها، كتدخلوا فيها الهريسه، كتجي بنينه البنات وحق الله. جربوها بهكا وشوفوها كيفاش غادا تجي. دابا غادا نرقد وغنخليه حتى نمشي. دابا بغيت نرقدها فيها باش تطلق ديك البنه ديالها. البنات راه كديروا فيها الهريسه والملحه باش كترقدوها باش تشرب، باش تجي بنينه. طيب معاك رشه ديال الملح، كندير فيها العطريه لا والو البنات، هكا باش كنديرها بهاد الطريقة باش كنديرها. هانتوما البنات على حسب ذوق الملحة صافي، وكديروا لها هكا كتدخلوا فيها هاد الملح. دابا غندير لها هكا ونخليها مرقده البنات، تنبغي نقليها. سلام البنات، هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا درت هنا الدقيق دقيق باش غادا ندير الحوت. هنا معلقه ومعلقة ممسوحة ديال الخرقوم صافي البنات. هادشي اللي كندير فيه انا، ما كندير فيه حتى شي حاجة اخرى من غير هادشي. كيف ما كتشوفوا كما رقدتو معكم قبيلة، هنايا الملحة، ملحة على حسب ذوق البنات. دابا نخلطوا هادشي مع بعض ديالو. هانتوما البنات كندير الزيت، هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا كنهز وكنمرمد في الدقيق صافي بحال هكا. هذه الطريقة البنات. باش تعرفوا هذيك سميت عليها واش سخن ولا ما سخنش، كتلوحوا فيه شوية ديال الدقيق بحال هكا. لا شنشن الدقيق عرفوا راه زيت سخنات، ما شنشنش عرفوا راه باقي كاع ما سخن. وانتم الحوت اللي رقدت معكم قبيلة، هانتوما كيف ما كتشوفوا بقى مرقد حتى مشينا للحمام البنات وجينا. دابا هو سخن الزيت، بسم الله، غنبداو هكا صافي. وكتبداو تسوسو البنات، ديروا الدقيق وتسوسو. هذيك المنطقة سخونة وغنبقى فيها. السردين تا هو ديال 400. رمضان كلشي. ايه مولف. والميرنا 50 درهم، 2 كيلو 100 درهم. شو اختي راه غالي عندو معاه هنا. فين كاين البنات؟ ها هي الميرنا ديالنا كيف ما كتشوفوا، كيف ما نضيتها حتى في القليان كتجي مهرمشه وما هازه لا زيت لا والو البنات، كتجي ما نقولش لكم عليها، كتجي زوينة البنات. وجربوها بهذه الطريقة انا اللي حطيت لكم وما غتندموش عليها. المهم اللي عجباتها الطريقة ديالي تكتب لي، تخلي لي التعاليق ديالها، وما تنسونيش البنات من اللايكات والاشتراكات اللي هما جداد. يلا بسلام عليكم، الى الفيديو اخر ان شاء الله باذن الله.